هاي قوم قوم اسمعني. الضرب وين؟ ما في ضرب اقيف بس، ما في ضرب، ما في ضرب. ما داير اوريك، انا ما جبت لي شمار هسه كلمتني جارتي، والله الناس كلهم جروا يشتروا. ده شنو؟ فرصة فرصة بجد نمشي. ده شنو؟ في سوق هنا اسمه سوق دقلو فتحوه. التلاجة فوق ب 20 بس. وين؟ والشاشه وما شفت والله بيعوا حاجات ما شاء الله، والدفريزر ما خلوا شيء. وين؟ اسمع كلامي هنا كويس. حرام تشيل ثلاجة تاخد فيها اكل لاولادك عشان ياكلوا، اكلتهم الحرام. ما شايله بحقي. انت حقك شنو؟ ما دفعت لك قروش. عارفه مسروقه ولا ما عارفها مسروقه؟ عارفة. مش مسروقه؟ تشتريها حرام. انت زيك زي اي نهاب، زيك زي اي حرامي، وربنا ما حيخليك. فرصة ما بتضعوا. يا زلمة فرصة شنو؟ الحرام حرام. هسه ما تقولوا حال البلد وحال البلد والبلد دي والله سيئه والبلد دي حرامية كتار، انتوا ذاتكم حرامية. اي زول بيمشي بيشتري شيء حرام بيجيبه يدخله عليه مال حقه حلال بينتهي منه. والبلد دي هسه الكتمه الكاتمه دي لانه فيها لف ودوران عجيب وتشكت وتدكت من اول. يا اخي ما تكرهونا يا اخي، عليك الله خليني انوم يا اخي. يعني امشي اقول للمرة دي هسه ما راجعني لابسه توبه راجعني. يا زولا اوعى تطلعي، كلامي ده واضح.